Yeah, let me take their ass back to the club. كيف يا جلابيس؟ كيف يا جلابيس؟ اشتركوا بالقناة يا جماعة وفعلوا زر الجرس، واللي مفعل زر الجرس قديم يطفيه يرجع يشغله ويحط تشغيل. كيفكم يا جماعة؟ هون عندنا سلطان وزيزو وآيات جايين من ألطانيا، هن وعيلتهم لحتى يشوفوني، سلموا عليهم. كيفكم؟ اكيد شايفينه على التيك توك لانه بيعملوا كتير ديوتات معي وبقلدوني بكل شيء. شوف معي، شوف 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 شوف. نعم، قرب زيزو شوي، يلا شوف. هاي اسمها آيات يا جماعة، احكي لهم مرحبا. كيفكم؟ Hello. Я ищу тебя, но пропадаешь всё равно. Каждый день ищу мгновения, я играю в казино. Я люблю тебя, но прикасаюсь всё равно. Каждый день. مبروك نور. الله يبارك فيك. مبروك حبيبي. ألف مبروك. تعال. بوسه تعال. شلون مفاجأة؟ والله احلى مفاجأة. مين هي؟ عم غمض ابي نزل فيديو بس اخرنا شوي بسبب النت، لانه النت كان كثير بطيء، فلذلك مغمض ابي نزل فيديو. كلياتكم روحوا على الشاشه شوفوا الفيديو، الفيديو خرافي. كمان انفر جابر بدي نسيت لكم انه نزل فيديو. انفر جابر شو نزل؟ خير فيديو. كلكم روحوا على الشاشه وشوفوا الفيديو. Yo يا جماعة الخير، محمد ابي نزل فيديو، ارفعوا الشاشة وروحوا شوفوه. هو تأخر شوي بس من النت كان كتير بطيء، فارفعوا الشاشة وروحوا شوفوه.